عمال المطاعم، العاملين في المسابح. هسه المسابح وهذا المسابح هذا المسبح، يعني المسبح مال طفل يشوفه. يشبعون المختبرات قسم. لا تعقمين قصدك الماي؟ والله سؤال يعني مو هيك، كل لازم مو جاري مو.